الأهلي يختتم تحضيراته لمباراة سموحة في الدوري ويدخل معسكر مغلق بوجود محمد الشناوي الموقوف لرغبة اللاعب في التواجد بجوار زملائه وتحفيزهم. يستر بالمدير الفني للأهلي يستبعد الشناوي وكريم فؤاد وأحمد نبيل كوكا ومحمد شكري وكمش من قائمة الفريق لمباراة سموحة غدا، ويضم سيحة وحمزة علاء وعمرو الجزار وبالعمري وشريف والشحات وإمام وبقية اللاعبين للقائمة. تريزيجيه يطالب زملائه بالرد في الملعب على كل التجاوزات والظلم الذي تعرض له الفريق أمام سيراميكا كليوباترا في المباراة الأخيرة، وإظهار دعمهم الحقيقي للشناوي في الملعب وليس وسائل التواصل الاجتماعي، وذلك في محاضرة تحفيزية مع زملائه قبل مواجهة الغد. اتحاد الكرة يعين محمود ناجي حكما لمباراة الأهلي وسموحة في الدوري، ووائل فرحان حكما لتقنية الفار بعد فضيحة مباراة سيراميكا وحرمان النادي من نقطتين في غاية الأهمية لأغراض معينة. علاء ميهوب نجم الأهلي السابق يؤكد لجماهير الأهلي على ضرورة الحضور بقوة في المدرجات في مباراة سموحة غدا وتقديم كل الدعم للفريق، ويؤكد أن الفريق بإذن الله سوف يحقق الفوز غدا وسيسعدهم، وهو يثق تماما أن جماهير الأهلي لن تتخلى عن الفريق في هذه الفترة المهمة. ويؤكد أن عدم حديثه عن لقطة ركلة الجزاء للأهلي أمام سيراميكا يرجع إلى سياسة قناة أون تايم، والتي ترفض تماما حديث الاستوديو التحليلي عن الأخطاء التحكيمية. ويعين طارق مجدي حكما لمباراة سموحة وبيراميدز ومحمود دسوقي حكما لتقنية الفار. مخاوف في بيراميدز من عماد النحاس مدرب المصري الجديد قبل مواجهة الغد في الدوري، وممدوح عيد يرصد مكافأة مالية للاعبين لتحقيق الانتصار وتخطي هذه العقبة. الأهلي يطالب اتحاد الكرة بضرورة استعجال انعقاد لجنة الانضباط للبت في شكوى النادي ضد الحكم محمود وفا الذي تسبب في فقدان الفريق نقطتين في غاية الأهمية، وقام بتوجيه كلمات لا تليق بالحكام لبعض اللاعبين في الفريق، وقام بدفع كابتن الفريق تريزيجيه في صدره. ويطالب رابطة الأندية بتجميد قرار لجنة المسابقات بإيقاف محمد الشناوي الذي تم اتخاذه بناء على تقرير من حكم يعد خصم للنادي في لجنة الانضباط حاليا، وبالتالي من المفترض ألا يعتد بتقريره. ويدرس جديا فكرة إقامة مؤتمر صحفي أمام مقر اتحاد الكرة ودعوة وسائل إعلام مصرية وخارجية للكشف عن الفضيحة التي حدثت في حق النادي، وفتح مخطط أحمد مجاد وهنا بوريدة ضد النادي في كل السنوات الماضية وليس الموقف الأخير فقط، وهو ما فعله الكابتن محمود الخطيب سابقا ضد الكاف بعد نهائي أفريقيا الذي خسروا الفريق بفعل فاعل أمام الوداد. الأهلي يستعين بخبير ذكاء اصطناعي وخبير قانوني وخبير تحكيمي وخبير صوتيات بجانب سيد عبد الحفيظ ومحمود عاشور لكشف أي تلاعب من لجنة الحكام في تسجيلات تقنية الفار، وذلك لتأكد النادي من أن هناك خروقات للقانون تمت من حكم المباراة وتجاوزات أيضا ضد لاعبي الفريق، وهو ما ستحاول اللجنة إخفاؤه. ويبلغ لجنة الحكام برغبته في الاطلاع على كامل تسجيل تقنية الفار على مدار المباراة وليس وقت لعبة ركلة الجزاء فقط. أحمد مجاهد واتحاد الكرة يتحدون الأهلي واتجاه لتعيين الحكم محمود وفا حكما لأحد المباريات المهمة في الأيام القادمة. قناة وراديو نادي الزمالك تدافع عن المدعو مصطفى أبو زهرة عضو مجلس إدارة اتحاد الكرة المفضوح الذي يصدره لنا هنا بوريدة ومجاهد، وقام بالإساءة للأهلي وتحدى النادي بشكل واضح، وأكد أن الاتحاد يريد التجديد لأوسكار رويز الذي قام بتطوير المنظومة التحكيمية، وذلك رغم الفضيحة التحكيمية والظلم الكبير الذي تعرض له الأهلي وحرمانه من نقطتين بفعل فاعل من الحكم محمود وفا الذي ينفذ تعليمات مجاهد وأوسكار رويز. فرج عامر رئيس نادي سموحة السابق يهاجم اتحاد الكرة ويؤكد أن قرار الحكم محمود وفا ليس مجرد خطأ تحكيمي فادح، بل هو نابع عن توجه واضح لدى الاتحاد، والدليل أن رئيس لجنة الحكام خرج بشكل فاج وبرر الخطأ. بعض المقربين من مروان عثمان مهاجم الأهلي يدافعون عن اللاعب ويؤكدون أنه مظلوم ولا تتاح له فرص حقيقية في المباريات منذ انضمامه للفريق الأحمر. يستر بالمدير الفني للأهلي يؤكد لمسؤول النادي أن السر وراء ظهور لاعبي الفريق بأداء مميز مع المنتخب وعدم الظهور بنفس المستوى مع الأهلي هو اللعب المفتوح، وأي فريق سيلعب أمامه لعب مفتوح في الدوري مثل السعودية هو يثق تماما أنه سيفوز عليه ب4 أو 5 أهداف على الأقل. والمشكلة ليست فنية أو في تقصير اللاعبين، بل في اعتماد الفرق في مصر على طرق دفاعية واضحة وتضييق الخناق بشكل كبير على مفاتيح لعب الفريق، وهو يحاول مع اللاعبين التغلب على ذلك. بعدما أثار أحمد عبد الباسط لغط كبير اليوم بتأكيده بأن هناك أخبار جيدة بخصوص رمضان صبحي الفترة القادمة دون أي تفسير. مصدر بالأهلي ينفي وجود أي توجه في النادي لعودة رمضان صبحي للفريق مجددا. طارق حامد يدرس إعلان اعتزاله بنهاية الموسم الحالي بسبب رفض الزمالك عودته حتى الآن.
إيهاب الكومي عضو مجلس إدارة اتحاد الكرة يؤكد أن فكرة دمج الأندية خلال الموسم القادم أصبحت واقع، ومؤكد خلال الأيام القليلة القادمة سيتم تنفيذها، وقد لا يهبط الإسماعيلي ويتم دمجه مع أحد أندية الشركات، ونادي المنصورة قد يظهر أيضا في الدوري بعد دمجه مع أحد أندية الشركات. الكاف يرفض طعن الهلال السوداني ويثبت شرعية فوز نهضة بركان المغربي في ربع نهائي دوري الأبطال، وذلك رغم إشراكه لاعب موقوف. رام ربيعة يسجل هدف عالمي مع العين الإماراتي بالكعب في شباك أهل دبي. هيثم عرابي مدير التعاقدات السابق بالنادي الأهلي والمدير الرياضي النادي مودرن حاليا يؤكد أن أحمد خالد قباقة لاعب مميز جدا وعقليته تناسب الأهلي تماما، ويتطور بشكل كبير الفترة الأخيرة، وعودته للأهلي ستمثل إضافة إلى خط الوسط. وكذلك عمرو قلاوة لاعب سيراميكا لاعب مميز ويمكنه تشكيل إضافة للأهلي حال انضمامه للفريق الموسم القادم. مصطفى أبو زهرة عضو مجلس إدارة اتحاد الكرة الزملكاوي يؤكد أنه لا يشغل باله بتعرضه لانتقادات من جماهير الأهلي في الوقت الحالي، بعدما أكد منذ أيام أن أوسكار رويز رئيس لجنة الحكام سيستمر في منصبه الموسم القادم، ومحق في تحليله لعبة الأهلي وسيراميكا كليوباترا، ويؤكد أنه لا يتأثر بالألوان ويعمل بكل ضمير وحيادية، ولا يهم اسم النادي الذي سيتوج ببطولة الدوري، وما يتردد عن تأثر المسؤول بانتمائه النادي معين هو أكذوبة فقط. وهناك العديد من الشخصيات عبر التاريخ شغلوا مناصب مهمة في اتحاد الكرة، منهم رموز أهلاوية لن ينساها التاريخ مثل عبد صالح الوحش وسمير زاهر وأحمد شوبير ومجدي عبد الغني، إلى جانب النجم الزملكاوي الراحل حمادة إمام وعمرو الجنايني وحازم إمام أيضا، وجميعهم كانوا حريصين على مصلحة مصر أولا بعيدا عن أي انتماءات. والأهلي توج بلقب الدوري، وعمرو الجنايني الزملكاوي المتعصب كان على رأس اللجنة التي تدير اتحاد الكرة. ويؤكد أيضا أن أوسكار رويز رئيس لجنة الحكام نجح في تطوير المنظومة بالفعل رغم ما يتعرض له من هجوم، بدليل اختيار الفيفا طاقم تحكيمي من مصر بالكامل بقيادة أمين عمر للتحكيم في كأس العالم 2026 لأول مرة في التاريخ، وبالتالي هو يرى ضرورة استمرار أوسكار في منصبه والتجديد له.